وحبيتها وانا افتخر يا حبيبي حب من صدق حبيتها حبيتها وانا الشرس بس انقلب سعفه وهو بالصدفه لو لاقيتها وحبيتها وتمرضت وكان اهتمام لها فقط الله عفت المرض طب مرض هي المهم داريتها خايف عليها من الهوى لو يمك غطيتها وعن لا اجيب لها النظر ما طاخ حايط بيتها ما تدري واصل مرحله اتخيلها واحضن بيها الله ما تدري واصل مرحله اتخيلها واشتم بيها واحضنها واتغزل غزل شاعر ويلقط بالحكي يدور ما حاكيها وما تدري واشمها وشم دقيت اسمها على الصدر علي بضم خليها وما تدري اللي مسوي انا ولا عاشق مسويها اهلك اهلك يعلهم بالعمى من حكى وما نطق الله